وخريج وخريج. 6/1/2025، سوق غنم كركوك، سوق غنم كركوك. هاي الغنم الحلوة، غنم علي رياش الوردة، درجة أولى، ليلاني، كله ليلاني. العدد شنسرة؟ العدد 15 هي وطالعينها ما شاء الله. شلون غنم، شلون طليان، صلوات على محمد، عبالك بقر. ابراهيم، وين ابراهيم؟ شو وصلت؟ هلا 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 هلا، تعال يا شغادر. عم ابراهيم، ابراهيم شو وصلت؟ عم علي يقول 200 ماطي، 100 جالس يقول 200 ماطي. 1,100,000 واصل الزوج. وعم علي اي هذا، اي هذا، اي هذا عم علي، هذا عم علي. الغنم لوه درجة أولى، والله ما شاء الله عبالك بقر. 1,100,000 وما ينطيها. صلوات على محمد، اللهم صل على محمد. سوق غنم كركوك. ما بيوصلون الواقع، ما واحد يهشل اقول لك عدل، لا تحد عليه. والله لا واقع رجع لي. بعد بيك عيب. عامر عامر شلونك؟ هلا هلا حصون، يلا. صح عمر عون. صلوات على محمد. اليوم الثلاثاء، سوق غنم كركوك، التاريخ 6/1/2026. والسلام عليكم.